بسم الله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يعتبر التهاب الحلق من الأمراض الشائعة بين جميع فئات المجتمع بغض النظر عن الجنس أو الفئة العمرية. هو طبعا مرتبط بالإنفلونزا ونزلات البرد، ويحدث نتيجة لعدة أسباب، منها التهاب بكتيري أو التهاب اللوزتين أو لوجود أمراض الحساسية، ويسبب ألم الحلق للمريض، ألم في الحلق وضيقا في التنفس، كذلك التهابا في الشعب الهوائية يسبب كحة مزعجة سعال، بشكل يتطلب تدخل طبي في بعض الأحيان، إما عن طريق مضادات حيوية يصفها الطبيب أو عن طريق الوصفات الطبية الطبيعية والتي أثبتت والحمد لله فعاليتها في علاج العديد من الأمراض. من أكثر الوصفات الطبية المستخدمة في علاج التهاب الحلق وصفات من الزنجبيل، وهنا في هذه الوصفة سنستخدم خل الزنجبيل الطبيعي، إن شاء الله يكون واضح، طبيعي 100% وبدون أي إضافات. متواجد خل الزنجبيل الطبيعي عند العطار، رائع جدا لاحتواء الزنجبيل على نسبة عالية من الزيوت والمواد المطهرة، والتي تساهم في علاج التهابات الحلق والأعراض الجانبية الناتجة عنه. فوائد خل الزنجبيل للحلق: يسكن آلام الحلق ويخفف من الأعراض الجانبية الناتجة عنه. يعتبر مضاد للجراثيم والبكتيريا المسببة للالتهاب. كذلك يعمل على مكافحة العدوى التي تسبب التهاب الحلق، ويعيد التوازن والصحة للجسم. يخفف من آلام اللوزتين، يخلص الحلق من البلغم، وكذلك يعمل على علاج بحة الصوت وعدم القدرة على الكلام. نحتاج لخل الزنجبيل، ملعقة طعام من خل الزنجبيل. قلت هو موجود عند العطار. ونضيف عليه 2 ملاعق شاي صغيرة من السكر الناعم. يمكن تعويض السكر الناعم بعسل النحل إذا توفر عندكم عسل النحل. 2 ملاعق شاي من السكر الناعم. الوصفة مجربة ومضمونة بفضل الله، ومن أول ليلة ستحسون بالفرق. نمزج المكونات جيدا مع بعض بهذا الشكل. خل الزنجبيل والسكر الناعم قلت يمكن تعويضه بعسل النحل. طريقة أخذ هذه الوصفة: نأخذ 2 ملاعق شاي صباحا، و2 ملاعق شاي منتصف النهار، و2 ملاعق شاي من هذه الوصفة قبل النوم. هذه الوصفة تصلح للمرضعات. الحوامل كذلك يمكنهم شرب هذه الوصفة، لأن الزنجبيل طبعا منصوح به في الفترات الأولى من الحمل للوحم، وكذلك تصلح للأطفال الصغار. ممكن استخدام هذه الوصفة لهم من عمر 2 عام فما فوق. يمكن استخدام هذه الوصفة لعلاج السعال والتهاب الحلق واللوزتين عند الأطفال. الرجال طبعا يمكنهم استخدام هذه الوصفة وبكل أمان. هذه الوصفة ناجحة مجربة ومضمونة، ومن أول ليلة الشفاء بفضل الله تعالى. بالأخير لا تنسوا الاشتراك بالقناة ومشاركة هذا الفيديو حتى تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يعتبر التهاب الحلق من الأمراض الشائعة بين جميع فئات المجتمع بغض النظر عن الجنس أو الفئة العمرية. هو طبعا مرتبط بالإنفلونزا ونزلات البرد، ويحدث نتيجة لعدة أسباب، منها التهاب بكتيري أو التهاب اللوزتين أو لوجود أمراض الحساسية، ويسبب ألم الحلق للمريض، ألم في الحلق وضيقا في التنفس، كذلك التهابا في الشعب الهوائية يسبب كحة مزعجة سعال، بشكل يتطلب تدخل طبي في بعض الأحيان، إما عن طريق مضادات حيوية يصفها الطبيب أو عن طريق الوصفات الطبية الطبيعية والتي أثبتت والحمد لله فعاليتها في علاج العديد من الأمراض. من أكثر الوصفات الطبية المستخدمة في علاج التهاب الحلق وصفات من الزنجبيل، وهنا في هذه الوصفة سنستخدم خل الزنجبيل الطبيعي، إن شاء الله يكون واضح، طبيعي 100% وبدون أي إضافات. متواجد خل الزنجبيل الطبيعي عند العطار، رائع جدا لاحتواء الزنجبيل على نسبة عالية من الزيوت والمواد المطهرة، والتي تساهم في علاج التهابات الحلق والأعراض الجانبية الناتجة عنه. فوائد خل الزنجبيل للحلق: يسكن آلام الحلق ويخفف من الأعراض الجانبية الناتجة عنه. يعتبر مضاد للجراثيم والبكتيريا المسببة للالتهاب. كذلك يعمل على مكافحة العدوى التي تسبب التهاب الحلق، ويعيد التوازن والصحة للجسم. يخفف من آلام اللوزتين، يخلص الحلق من البلغم، وكذلك يعمل على علاج بحة الصوت وعدم القدرة على الكلام. نحتاج لخل الزنجبيل، ملعقة طعام من خل الزنجبيل، قلت هو موجود عند العطار، ونضيف عليه 2 ملاعق شاي صغيرة من السكر الناعم. يمكن تعويض السكر الناعم بعسل النحل إذا توفر عندكم عسل النحل. 2 ملاعق شاي من السكر الناعم. الوصفة مجربة ومضمونة بفضل الله، ومن أول ليلة ستحسون بالفرق. نمزج المكونات جيدا مع بعض بهذا الشكل. خل الزنجبيل والسكر الناعم قلت يمكن تعويضه بعسل النحل. طريقة أخذ هذه الوصفة: نأخذ 2 ملاعق شاي صباحا، و2 ملاعق شاي منتصف النهار، و2 ملاعق شاي من هذه الوصفة قبل النوم. هذه الوصفة تصلح للمرضعات. الحوامل كذلك يمكنهم شرب هذه الوصفة، لأن الزنجبيل طبعا منصوح به في الفترات الأولى من الحمل للوحم، وكذلك تصلح للأطفال الصغار. ممكن استخدام هذه الوصفة لهم من عمر 2 عام فما فوق. يمكن استخدام هذه الوصفة لعلاج السعال والتهاب الحلق واللوزتين عند الأطفال. الرجال طبعا يمكنهم استخدام هذه الوصفة وبكل أمان. هذه الوصفة ناجحة مجربة ومضمونة، ومن أول ليلة الشفاء بفضل الله تعالى. بالأخير لا تنسوا الاشتراك بالقناة ومشاركة هذا الفيديو حتى تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.